أهلا بكم في حلقة جديدة من جمرة. جمرتنا اليوم راح نتقصى فيها عمل المنظمات الإنسانية الحقوقية ومن يخطط لها لتنفيذ حملاتها في الشرق الأوسط، وبالأخص محاولاتها المتكررة اللي قاعدين تشوفونها في تشويه السعودية. حياكم الله. مع بداية المقاطعة قامت قطر بعقد مؤتمر في الدوحة يضم 200 منظمة وشخصيات حقوقية وإعلامية من مختلف دول العالم. هذا كان في 2017 بالتعاون مع الفيدرالية الدولية لحماية الصحفيين وكذلك المعهد الدولي للصحافة. شارك في المؤتمر المفوضية السامية لحقوق الإنسان في الأمم المتحدة ومنظمة هيومن رايتس ووتش واتحاد البث الأوروبي ومنظمة أوكسفام البريطانية وصحف أجنبية، وأيضا منظمات تابعة لإيران مثل مؤسسة الإمام علي ومنظمة جسور الشبابية ولجنة نصرة الشعب اليمني التي يرأسها ضابط الحرس الثوري وقائد الشرطة الإيرانية سابقا اللواء إسماعيل أحمدي. قام بضم كل هذا العدد من المنظمات الحقوقية وممثليها في الدوحة شخصية قطرية تدعى ناصر النصر، والذي سبق وأن ترأس الجمعية العامة للأمم المتحدة من عام 2011 حتى عام 2012. وأيضا شخصية قطرية أخرى تدعى علي بن محسن بن فطيس المري الذي يعمل كمحامي خاص في الأمم المتحدة ونائب عام في دولة قطر. وعلى الرغم من أن علي المري مدان بقضايا فساد في عدد من الدول الأوروبية، إلا أنه ساهم في توقيع اتفاقية بين الأمم المتحدة وقطر على أن تقوم قطر بالإشراف على تدريب موظفي الشرق الأوسط وأفريقيا في منظمة الأمم المتحدة، ويتولى تدريبهم شخص أمريكي من أصول أردنية يدعى أيمن جروان. طيب من هو أيمن جروان؟ شخص يعمل في منصب كبير بمؤسسة قطر الخيرية، سبق وأن سجن في أمريكا بعد أحداث سبتمبر بسبب دعم الإرهاب وتحويل أموال مشبوهة إلى منظمات إرهابية. بالمناسبة راح نتطرق للسيد أيمن بإذن الله في الحلقات القادمة. المهم خلونا نشوف الآن كيف تغير المشهد في اليمن مع المنظمات الحقوقية وناخذ بعض الأمثلة، هذا إذا ما علمنا أن أغلب موظفي المنظمات في صنعاء هم من أصول عربية ورفضوا ينتقلوا أو يفتتحوا مكاتب أخرى لهم في المناطق التي تسيطر عليها الشرعية. نذكرهم بس بآخر الأخبار إن أمكن في ظل تجاهلهم عن كل هذه الانتهاكات التي يقوم بها الحوثي. قبلت قوات تحالف دعم الشرعية في اليمن دعوة الأمين العام للأمم المتحدة لوقف إطلاق النار لمواجهة تبعات كورونا. راح يكون هناك بإذن الله تعالى وقف شامل لإطلاق النار في اليمن ابتداء من الساعة 12 ظهرا بتوقيت المملكة العربية السعودية لمدة أسبوعين. ولكن قام الحوثي بخروقات كثيرة وأيضا بضرب محافظة مأرب بصواريخ باليستية. طبعا لا يوجد رد من المنظمات. تهريب الأسلحة إلى الحوثي كان عن طريق سفن تابعة لمنظمة الأمم المتحدة تحت إشراف شبكة استخباراتية إيرانية حوثية يديرها أكرم الجيلاني بالاشتراك مع مجموعة من كبار القادة والمستشارين في حركة الحوثي والحرس الثوري الإيراني. بالمناسبة شقيق الجيلاني يقيم في الدوحة. عمل الحوثيون على تجنيد ما يزيد عن 23 ألف طفل للزج بهم في ساحات القتال. بسم الله الرحمن الرحيم. هؤلاء طلاب مدرسة الإمام الناصر سرحوا اليوم يتدربوا وكانت التداريب عالية جدا. الله أكبر. الموت لأمريكا، الموت لإسرائيل، الله نطاليه، النصر للإسلام. الحوثي يسرق المساعدات المقدمة لليمنيين، حتى النساء لم يسلمن من قمع الحوثي، وذلك بتأسيس شبكة استخباراتية باسم الزينبيات يديرها سلطان زابن مدير إدارة البحث الجنائي في صنعاء. الحوثي يضرب شاحنة مساعدات ولا يتم تسجيل الحادثة في تقرير المنظمة. الموت لأمريكا، الموت لإسرائيل، اللعنة على اليهود، النصر للإسلام. مؤسسة قطر الخيرية تقوم بطباعة الكتب والمناهج الدراسية المحرفة للحوثي بإشراف منظمة اليونيسيف. الحوثي يفجر قسم النساء في السجن المركزي في تعز دون أن يتم توجيه إدانة إليه، حتى أن المبعوث الخاص للأمين العام للأمم المتحدة في اليمن يتجنب ذكر مسمى الحوثي في أي من انتهاكاته. ويبدو أن هذا هو عمل
منسوبي ومنسوبات منظمات الأمم المتحدة في صنعاء. Time. Each time I have it, I like it better. So You like it more? yeah, Okay. like it more. Yeah. Jerry, so this is your first time to Chugach. Absolutely. What are your thoughts? I have bad technique. نأتي الآن لمنظمة هيومان رايتس ووتش، والذي حضر رئيسها لمؤتمر الدوحة والتقى بأمير قطر. طبعا دائما يهاجم السعودية عبر حسابه في تويتر. أما سارة ويتسون المديرة التنفيذية لقسم الشرق الأوسط في المنظمة هي المسؤولة عن التواصل مع ما يسمى المعارضة السعودية، وأيضا القريبة من الحزب الديمقراطي الأمريكي. سبق وأن اتهمت بتلقيها $100,000 من هيلاري كلينتون لمهاجمة السعودية ومصر، وهي من زودت الحكومة الأمريكية بتقارير مضللة أن العراق تمتلك أسلحة دمار شامل. وقبل ما انسى أيضا هي زارت القذافي عام 2009 وخرجت في الإعلام بعد الزيارة تمتدح القذافي وديمقراطيته. أما المسؤولة في المنظمة عن حقوق المرأة في الشرق الأوسط وشمال أفريقيا روثنا بيغم، اسمها في الأصل أمينة، من دولة بنغلاديش، تجيد العربية والإنجليزية، عاشت في السعودية فترة من عمرها مع أسرتها، تعمل ككاتبة في موقع الجزيرة الإنجليزي، وهي أول من كتب عن منصة أبشر وطالبت بإغلاقها، وأيضا هي من تبنت قضية رهف الجنون وغيرها من القضايا من أجل تشويه سمعة السعودية. أما منظمة العفو الدولية فقد كانت سماح حديد مديرة الحملات في برنامج الشرق الأوسط بالمنظمة سابقا تتعامل بذكاء، إذ اكتشفنا معلومات هامة عنها. فهي في الأساس صحفية لعدة شبكات عالمية مثل الجارديان، CNN، الاندبندنت، هاف بوست، آسيا تايمز، الخليج أونلاين، قناة العالم. يعني تكتب الخبر ثم توديه للمنظمة وتضيف عليه هي نفسها، مثل وأدانت سماح حديد مديرة حملات منظمة العفو الدولية بالشرق الأوسط السعودية لا وبعدها تطلع على القنوات تعلق على الخبر اللي هي كتبته. سماح حديد هي استرالية من أصول لبنانية، كانت تظهر في الإعلام الأسترالي محجبة وتتحدث باسم الشباب المسلمين الأستراليين، وكانت تمتدح تنظيم العالم للإخوان المسلمين ومنظمة حماس وتنظيم حزب الله وتدافع عنها، حتى أنها في بداية ما يسمى الربيع العربي زارت مصر للمشاركة في مظاهرات 25 يناير. طبعا خلعت سماح حجابها بعد تعيينها بشكل رسمي مديرة حملات الشرق الأوسط في منظمة العفو الدولية عام 2011. وبالعودة لمنظمة العفو الدولية، والتي كتبت قبل فترة أن هناك 220 منظمة دولية لن تشارك في قمة مجموعة ال20 التي تستضيفها السعودية. طبعا الخبر تناقلته وسائل الإعلام، ولكن لما تبعنا المنظمات الموقعة طلع أغلبها وهمية ومن دول قد تكون معدوم فيها حقوق الإنسان. أخيرا كورونا كشفت الحقائق وأسقطت أقنعة مدعي الإنسانية. If you look at education, if you look at healthcare, if you look at life expectancy, we're not. We're looking at human that's all rights. human I know rights. you. لذلك أؤكد لكم حرصنا الشديد على توفير ما يلزم المواطن والمقيم في هذه الأرض الطيبة من دواء وغذاء واحتياجات معيشية. إن شاء الله إحنا مهيئين لكم فنادق 5 نجوم بتنزلوا فيها إلى أن يأتينا الأمر ببداية الرحلات. أنا بلدنا سالمين غانمين الحمد لله. الله يعز الحكومة، الله يعز الحكومة برجالها. الوطن هذا ليس له مثيل وليس له بديل، وطن ولا في العالم كله ما في زي الصراحة. الحمد لله أن وصلنا أرضنا سالمين غانمين، يا رب جزاك الحمد والشكر.